سيلونس. خلي الكحلوش يحكي. دون سوفرانس خلات قلبه يبكي. ان ديت با جاي كوم يستعطف ولا يشكي ولا كيل فا جوي لو رول دو لا فيكتيم. جاي سامبلومون بور ديفوندر سا كوز ultime. جاي بور فير تومبي لي ماسك ديبوكريزي ويفرك الرمانة. جاي بور دينونسي ليكزيستونس دو راسيزم اون تونيزي. حقيقة تعرفها انت وانا، حقيقة عاشت فينا، عاشت معانا، حقيقة خلاتنا نعملوا للكحال الجبانة ونسميوها جبانة العبيد. قال شنية ما يجيش يتدفن العبد بحذا السيد. ومن مظاهر النظرة الدون كي تلقى 2015 يتكتب في المضمون فلان عتيق بن فلان، تفهم اللي كفة الأبيض هي الراجحة في الميزان. بورتون زوز ننتميو لبني الإنسان. سيلونس. خلي الكحلوش يحكي لك على الكروموزوم إيغريك. ديكوفيرت لي راسيست ما تنطاق. Un chromosome qui prouve que tous les hommes du monde sont liés. Une vérité même la science elle n'a pas pu nier. باش تقول في بالنا ادم بونا الكل بيض وكحالش، نقول لك مالاش بيه الميز العنصري في بلادنا مازال عايش. تخليني نزيد نقول مثالش، سو كروموزوم إيغريك اثبت حقيقه اخرى، فما اللي في باله بيها وفما اللي ما في بالوش. ادم جدي وجدك تهاو طلع كحلوش. دونك الراسيست طلع احمق مش بعقله، طلع جاهل وابدع في جهله. الكحلوش هو الاصل وهو نكر اصله. سيلونس. خلي الكحلوش يكمل، بالكش يعاونك باش تتامل، تفهم كو سي بات داتر ان راسيست، لامبورطون سي داتر ان هومانيست. مانيش باش نقول لك شبيك ظلمتني ولا علاش من انسانيتي حرمتني، مي جوست الكحلوش يطالب بتجريم العنصريه في قانون، باش ما عادش يحس روحه في بلاده عايش محقور، باش ما عادش يتقال له في الشارع يوصيف وهو لازمه يبلعها بالسيف، وما يردش الفعل على خاطره متسامح مش ضعيف. سي التون pour admettre que nous sommes tous des frères. اسمعها من كحلوش بجذوره il est trop fier. Alors brisez le silence, guérissez vos consciences. خليوا الكحلوش يعيش. برافو. اسمع احسن رد سلامور وشاعر ما ينجم حتى تيك بن فلان، تفهم اللي كفة الأبيض هي الراجحة في الميزان. بورتون زوز ننتميو لبني الإنسان. سيلونس. خلي الكحلوش يحكي لك على الكروموزوم إيغريك. ديكوفيرت لي راسيست ما تنطاق. Un chromosome qui prouve que tous les hommes du monde sont liés. Une vérité même la science elle n'a pas pu nier. باش تقول في بالنا ادم بونا الكل بيض وكحالش، نقول لك مالاش بيه الميز العنصري في بلادنا مازال عايش. تخليني نزيد نقول مثالش، سو كروموزوم إيغريك اثبت حقيقه اخرى، فما اللي في باله بيها وفما اللي ما في بالوش. ادم جدي وجدك تهاو طلع كحلوش. دونك الراسيست طلع احمق مش بعقله، طلع جاهل وابدع في جهله. الكحلوش هو الاصل وهو نكر اصله. سيلونس. خلي الكحلوش يكمل، بالكش يعاونك باش تتامل، تفهم كو سي بات داتر ان راسيست، لامبورطون سي داتر ان هومانيست. مانيش باش نقول لك شبيك ظلمتني ولا علاش من انسانيتي حرمتني. جاي بور دينونسي ليكزيستونس دو راسيزم اون تونيزي. حقيقة تعرفها انت وانا، حقيقة عاشت فينا، عاشت معانا، حقيقة خلاتنا نعملوا للكحال الجبانة ونسميوها جبانة العبيد. قال شنية ما يجيش يتدفن العبد بحذا السيد. ومن مظاهر النظرة الدون كي تلقى 2015 يتكتب في المضمون فلان. سيلونس. خلي الكحلوش يحكي. دون سوفرانس خلات قلبه يبكي. ان ديت با جاي كوم يستعطف ولا يشكي ولا كيل فا جوي لو رول دو لا فيكتيم. جاي سامبلومون بور ديفوندر سا كوز ultime. جاي بور فير تومبي لي ماسك ديبوكريزي ويفرك الرمانة.